كاينين بزاف ديال الفيديوهات على هاد البحيرة هادي واللي ولات ترند دابا في تيك توك، انستغرام وكذا، وكيقولوا من علامة الساعة. انا غنوريكم بارتيات من هاد الفيديوهات هادي وغنقول لكم الحقيقة. وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله. ايش قصد بحيرة طبرية؟ وهل فعلا قاعدة تجف وهذه من علامات يوم القيامة؟ خلوني هو اول علامات يوم القيامة اليوم. اول حاجة شنو هما كيروجوا ليه؟ كيروجوا باللي ان البحيرة جفات، هذه من علامات الساعة. ما كايناش شي حاجة من علامات الساعة ديك البحيرة غتجف. ديك البحيرة اللي جفات، جفات بعوامل مناخيه بحته، ما عندها حتى دخل بعلامات الساعة. دابا غينوضوا بزاف منكم غيقولوا لا والرسول قال راه غتجف وهادي. انا غنقرا لكم دابا الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم على ديك البحيرة. كيخرج اللي كاين في الحديث، كيخرجوا ياجوج وماجوج الاقوام ديالهم وداك الشيء، وواحد من دوك الاقوام كيشربوا ديك البحيرة. ما كاينش فيها راه البحيرة غتجف، يعني هذا انها من علامات الساعة. هاد الناس ولاو باغيين كلشي يولي من علامات الساعة. الا صاحبي يشرب الماء من البانيو ونوضوا يبقاو يقولوا علامات الساعة، يخلقوا trends ويبقاو يجهلوا في المسلمين. ولكن في الحقيقة نقدر نفهم التخوف ديال الناس من بحال هاد الفيديوهات هادو، ولكن خاصنا نميزو ما بين الحقيقة والتهويل. الدين ديالنا كيأكد على علامات كبرى وعلامات صغرى، وماشي كل حدث طرا نرجعوه من العلامات من علامات الساعة ونبداو نخلقوا عليه des hashtags في تيك توك وانستغرام وداكشي ونبقاو نجهلوا في الناس. بحيرة الطبريه نقصات بسبب الجفاف والمناخ اللي بدا كيصهد في الشرق الاوسط، وهادشي عادي جدا. وفي وقيت الشتا كتعاود يطلع المنسوب ديالها كيف ما ديما، والناس ديال المنطقة هادشي راه ولفوه. شنو الراي ديالكم نتوما؟ واش بحال هاد الفيديوهات هادي كتاثر عليكم؟ كتبوا لي في الكومونتيرات واش هاد الفيديوهات هادو خلاكم تيقوا ديك الهضرة اللي الناس كيروجوا ليها، ولا مشيتو قلبتوا على الحقيقة؟ واش طراو شي علامات ساعة كبرى او صغرى في هاد الزمن هاد؟ العلامات الصغرى بدات من شحال هادي وباقا غادا وكتزاد وحده مورا وحده. من هاد العلامات الصغرى كاين انتشار الجهل وقلة العلم، ظهور الفتن والمعاصي، كثرة القتل بلا سبب، وهادشي راه كنشوفوه الاخوة ديالنا في فلسطين تعازينا الحارة، التباهي في البنيان واللباس، وعقوق الوالدين وقطع الارحام، وانتشار الربا والزنا والخمر. الخلاصة كل العلامات اللي شفنا اليوم من العلامات الصغرى. العلامات الكبرى غتبان فجأة وبشكل خارق وغتكون واضحة بزاف. غتاخد لك دقيقة من وقتك الا هبطتي درتي like، درتي subscribe، شجعتي ال contenu ديالي. Thank you so much. بسلامة.